كل إنسان يعاني من البواسير لازم يكون عنده شجرة تين بالبيت مزروعة داخل البيت أو برا البيت. هاي شجرة صغيرة أقدر أفوتها داخل البيت، بس من تكون كبيرة أكيد راح تنزرع برا البيت. هاي الأوراق جدا مهمة للي يعانون من البواسير. حقول لكم طريقة الاستعمال، رافقوني ولا تنسون الشير والقلب هذا سووه أحمر ولايكم وتعليق حلو من عندكم، قولوا لي من وين تتابعوني. هسه أول شي هذه الأوراق اللي قدامنا طالعة، حتى هنا هسه والشتاء هو بس تطلع داخل البيت، وإذا كانت صيف وما عندكم ممكن تخزنوها بالمجمدة عندكم تستعملوها لاحقا. فهسه راح نستعمل هالأوراق، راح أخذ ورقتين فقط. نقطع الأوراق مثل ما قلت لكم، أحتاج ورقتين، ونحط 4 أكواب مي أو لتر من المي وعلى النار لمدة 20 دقيقة. هذا المي ورا 20 دقيقة ما يغلي راح نبرده بمي زايد يصير دافي، وهذا تسووه مختص يوميا، تزيدوا شوية مي حار وتسوون مختص يوميا لمدة أسبوع. وهاي الأوراق ما راح نذبها، أيضا راح نستعملها في كمرهم، راح نسويه هسه قدامكم، راح أسوي مرهم حتى نستعملها أيضا وإن شاء الله مشافين. راح نجيب أي كاسة ونحط بها قطعة ليا، شوفوا صغراتها هالقد تكفي. راح طبعا نطحن هاي القطعة اللية قد ما بينا إلى أن ذوب. ورا ما صار المي مالتنا راح نشيل الورق ونيجي نحطه فوق هاي اللية اللي دا نطحنها احنا، ونستمر أيضا بالطحن وهكذا إلى أن تتجانس. وهالشكل الخلطة عندنا صارت جاهزة، شوفوها هالشكل صارت جاهزة عندنا الخلطة. فالماء راح يكون مهدئ، وهذا راح يكون العلاج. تستمرون لمدة أسبوع على هالموجب هذا وتشوفون نتيجة تخبل. طبعا ما راح أقول لكم إذا طلعت النتيجة صح أو غلط، أو راح أحلف لكم إنه نتيجة فعالة أو لا. أقول لكم روحوا جربوها زين وتعالوا كتبوا لي بالتعليقات النتيجة، ولا تبخلون تشاركوها لكل واحد حتى الكل يستفاد من عندها رجاء.